السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر هاني العريدي. هنتكلم عن ميديول 4. بيقول automating active directory domain surface administration. يعني ايه automating؟ قال لي تعال نشوف انه احنا عاوزين نتكلم عن ايه automating ده. قال لي في المديول ده هنتكلم عن حاجة اسمها command line tools for administration. طبعا command line احنا كنا بنستخدمها او كنا بنفتح، بس محدش بيهتم بيها، بس في الشبكات لازم تكون على دراية بيها. تمام، دي الكوماند لاين. تمام، هنا ده الكوماند برومنت، واحنا تكتب ايه الكوماند لاين او السطر اللي فيه ايه الكوماند، الامر اللي هتكتبه هنا في الدوس. بمعنى صح الدوس using Windows باور شيل for administration. هنتكلم هنا عن باور شيل، ده بالنسبة للسيرفر. performing bulk operation with Windows باور شيل. هنستخدم حاجة اسمها bulk operation، اللي انت ممكن تستخدم اكتر من امر، مش امر واحد. يعني انت لما تيجي تنشئ يوزر ممكن تدي امر انشئ يوزر باسم محمد، لا ده انا عاوز انشئ محمد وحسين ومش عارف ايه. هنشوف القصة دي ازاي. ده الموضوع بتاعنا. يبقى احنا هنتكلم عن كوماند هو باور شيل وحاجة اسمها بلق. بس بس هو ده بس ان انت عاوز هو كده سهلة. كفهمت انا بتكلم عن ايه. لكن نبدأ بقى نخش بقى في التفاصيل. ما بقولش ان هي صعبة. هنتكلم هنا عن حاجة اسمها طبعا هو هنا هيتكلم عن كوماند لاين. احنا قلنا هو هيتكلم هنا عن حاجة اسمها CSVDE و LDI FDE. وهنتكلم عن ايه الكوماند اللي هي كوماند لاين. تمام. طيب، يعني ده بالنسبة لايه using command line tools for administration. يعني كل ده خاص بالكوماند. مش بقى عشان نرجع لتاني سلايد اللي فوق، انا في اول نقطة اهي using command line tools for administration. دي النقطة دي اتفرع منها كذا موضوع. يعني استخدم هنا الفايدة بتاعت using command line، ونتكلم عن حاجة اسمها CSVDE و LDIFD واتس ار دي اس كوماند. نتكلم برضه عن كوماند. طيب ايه هو what is CSVDE؟ تعال نشوف. طيب يعني هنا سيبك من دي كوماند هيتكلم ان هو بيوسع الموضوع، بيتكلم بس عن كوماند والبنفيت وبالك اوبريشن. دي سيبك منها، هنتكلم فيها. هنتكلم what is CSVDE. قال لك انت بالامر ده بتعمل عملية ايه؟ بتعمل عملية اكسبورت وامبورت لكل الاكتف دايركتري، لكل اللي داخل الاكتف دايركتري. بتعمل امبورت واكسبورت للايه للاكتف دايركتري. يعني بمعنى يعني ايه الكلام ده؟ هقول لك على حاجة. طب نوقف عشان ما نتلخبطش. نتكلم عن اول حاجة كوماند لاين. ايه الاوامر اللي ممكن نستخدمها؟ قال لك هو هنا شرحها. ثواني، هو جابها هنا في الاكتيف دايركتري. تعالى هنا، عاوز انشئ يوزر، ده كوماند. تمام، اسمه دي اس اد. خلاص، هنتكلم بس عن اللي هما الاثنين دول. تمام، طبعا لسه هنتكلم بالتوسع، بس انا عاوز اوريها لك الكوماند ازاي.
احنا بس هنقف على كلمة الكوماند لاين بس. سيبك بقى من السي اس في دي او ال دي اي دي، ال دي اي اف دي اي، سيبك منها. خلينا احنا في الكوماند لاين اهي. خلص دي هخش في التاني. قال لي تعالى هنا، قال لي ده الايتم زايد، في عندي ال دي سوفت. تمام. الله، قال لي انا عاوز انشئ كوماند، سوري انا عاوز انشئ يوزر من خلال الكوماند. قال لي طب ما انت بقى تعمل رايت كليك وتقول له نيو، في يوزر يوزر، خلصنا انا عارفينها. قال لي لا انا عاوز استخدم الكوماند، انا راجل بستخدم هنا الويندوز كور. ويندوز كور ما فيهوش زي ما احنا شايفين هنا الاو اللي هو فيه الاوبجكت والكلام زي كل ده. تمام. الراجل بيشوف شاشة سودة بس، الكور ده بيشوف شاشة سودة، ما بيشوفش أي أوبجكت من الأوبجكت اللي قدامك. هو ما بيشوفهاش بس بيتعامل معاها من خلال الكوماند لاين. تعال نشوف، نفتح كوماند لاين. ادي الكوماند لاين. تمام. تمام. هنعمل سي دي ونقول سلاش وحسي. احنا هنا هنقول له انا عاوز اضيف يوزر. هنضيف يوزر فين؟ في الادزور. تعال نقول ايه الامر اللي احنا لسه قايلينه اهو. معلش اسف. دي اس اد يوزر. هنكتب هنا دي اس اد ومسافة يوزر. تمام. قال لي تمام، هنسميه مسافة. نعمل ايه؟ كوتيشن او كوتيشن. تمام. ونكتب هنا ايه؟ سي ان بيساوي، هنسمي اليوزر باسم ايه؟ جانا كوما. هتحط جانا دي فين؟ قال لك في الاو يو بيساوي ال دي ال دي سوفت، اللي هو ده، هو ده. كوما ال دي سوفت سي ان. هتحطه فين؟ في الدي سي بيساوي اسم الدومين اليدي كوما دي سي بيساوي كوما. واقفل ايه بالقوتيشن. تمام. هو انت جبت منين اليدي دوت كوم؟ اهو من فوق خالص اهو. ده الاليدي دوت كوم. قال لي ماشي. وبعد كده ايه؟ خلصت الامر، بدوس انتر. هو بيقول لي سكسس، نجح. أما فين اليوزر اللي أنا عملته؟ مش موجود. بس تعالى كده نعمل ريفرش. ده في يوزر اسمه إيه؟ جنى. تمام. رايت كليك وتقول له البروبرتيز بتاعته وتشوف بقى إيه اليوزر، تعدي فيه زي ما أنت عاوز. تمام. طبعا أنا لو عاوز أنشئ يوزر تاني ممكن نعمل هنا نفس الأمر، بس نرجع تاني ونشيل كلمة جنى وليكن نسميها
أسامي بس احنا الأسامي بتروح مني أصلا. عادل، معرفش هذا كده صح. هنسمي يوزر تاني وندوس انتر. نجح، قال لي تمام. في عادل، في 2 يوزر. يبقى احنا عرفنا الكوماند ده بيعمل ايه. بينشئ اليوزر بدل ما اعمله من عن طريق الاو يو اي، بعمله عن طريق اللي هو الكوماند ده. طيب هو ده بس الكوماند اللي احنا ممكن نعمله ولا لا؟ في كذا كوماند، احنا يعني بنتكلم في واحد. هنتكلم واحد تاني. هنعمل ديليت لليوزر، هنكتب دي اس ار ام، ديليت يوزر اكونت دي اس ار ام. هنقول دي اس ار ام. طب انا ممكن اعمل ايه بدل ما اقعد اكتب من اول ديت؟ لسه هو ده. طيب ماشي، بدل ما اوفر على نفس الكتاب احنا عايشين العادة اهو. سلاش دي اس ار ام وادوس ايه انت، نفس اللي هو كنت كاتبه، بس اكتب في الاخر كلمة يوزر والدي اس اد وتكتب دي اس ار ام وادوس انتر. طبعا انت اي شو اللي انت عاوز تدليته هقول له هي واي وادوس ايه انت، هو اوتوماتيك هيتشال. ما لسه موجود، معلش اعمل كده فيش، لازم تعمل فيش. برضه ممكن نعمل ده بالنسبة لمين؟ لجنى. هنشيل ايه عادي دي ونعمل ايه جنى. وهندوس ايه، انت متأكد؟ يس يس. تمام، قال لي انت كده تمام. انا كده فهمت كوماند لاين. تمام. هو الكوماند لاين دي ما فيهاش الا يوزر بس؟ لا، في حاجة، بس احنا بنتكلم دلوقتي مبدئيا على اليوزر، ازاي نضيفه وازاي حذفته بس. دي في حاجة صعبة؟ اللي مفيش حاجة صعبة. خلاص، يبقى نرجع للنقطة اللي كنا بنتكلم فيها اللي هي ايه؟ كوماند لاين. هنتكلم، ودي برضه انا دخلت في الكوماند لاين في اول نقطة دي واللي اخر نقطة اللي كنا بنتكلم فيها، اللي هي اللي أخدنا منها الكرييت والديليت. لسه في أول 2 بس إيه سايبهم دلوقتي. تمام. طبعا ممكن تعمل سكريبت، يعني ممكن تعمل صفحة تكتب بالنوت باد عشان برضه نعرف. في طريقة برضه ممكن تعملها بالنوت باد وتقول له إيه، تشوع الملف اللي أنت عملته دون، تقول تنده للملف ده يقوم ينشئ اللي أنت عملته في الكوماند لاين. ممكن تعمله عن طريق النوت باد. تمام، وتروح تقول له روح للملف دون ياخد منه الأوامر ويقوم مطبقها. هنشوفها برضه، دي لسه هتطبق. هنقول what is CSVD. تعال نشوف. قال لي في أمر أهو هناخده كوبي، وتعالى نروح هنا في الكوماند CLS، نمسح كل هنا. طيب وأنا ماشي، ما علينا، احنا نكتب الأمر ده. CSVD CSVD. تمام. تمام ادي. طبعا انت لو دوست انت هيجيب لك ايه كل البارامتر بتاعتها، زي البارامتر بتاعتها ونبدأ نتكلم ايه عليه. تمام.
بس احنا ايه هنكتب كده ونقول له ايه بقى سلاش اف سلاش اف مسافة سلاش اف مسافة فايل نيم دوت سي اس في تمام سي اس في. انا هعمل هنا عملية ايه؟ انت قلت ان انا بعمل عملية اكسبورت وامبورت. تعال ندوس انتر ونشوف. هو انشأ هنا ملف على السي. تعال هنا نفتح بقى السي كده بتاعنا هنا. عايز فتحنا اهو. افتح السي كل ده ايه ديليت ديليت. في عندي حاجة اسمها فايل نيم، ده بيتفتح عن طريق ملف الاكس، بس انا حاطط دلوقتي عن الفيم وير فما فيهوش. انا هاخدها كوبي واحطها على جهازي. انا هنا كوبي عندي حاجات اهي، بس احنا هنعمل نيو فولدر. حاجات كرتون بس بتاعت اطفال مش بتاعت. تمام. وعملته هنا في نيو فولدر وهنسميه، فهو متسمى باسم فايل نيم وهنعمل نفتح. هنا جاب كل الايه كل اليوزر كل الاو يو كل حاجة عن الدومين نفسه، بياخدها كده نسخة كوبي حطها في الملف. فهمت هو بيعمل ايه؟ يبقى الامر اللي احنا كنا بنتكلم فيه من شوية اللي هو سي اس في دي اي شرطة اف فايل نيم دوت سي اس في. ده عمل ايه؟ قال لك لما انا كتبت الامر ده في الكوماند، الامر ده لما كتبته انا قلت له انشئ خد كل الاو يو او خد اكتف دايته ده كله كل الفورميشن اللي فيه وحطها في ملف اسمه فايل نيم حطه على السي. تمام. يبقى انا عملت عملية ايه؟ اكسبورت ولا امبورت؟ دخلت اكسبورت من الاكتف دايركتري للفايل نيم. تمام. طبعا تقعد تتفرج زي ما انت عاوز. قال لي تمام. طب ايه الفرق؟ قال لي طب ايه الفرق بقى بينها وبين ال دي اي ال دي اي دي اف اي؟ برضه بتعمل نفس الموضوع، بتعمل اكسبورت وامبورت. الفرق بين الاولانيه والتانيه، الاولانيه الملف اللي انت بتعمله سي اس في دي اي، الملف لما بتيجي تعمله بيه بيتفتح بالملف الاكس بس ما ينفعش يتعدل فيه. اما ال دي اي اف دي يعني ينفع تعدل فيه وترجع تاني، ترجعه تاني للايه للاكتف دايركتوري بالصيغه الجديده. طبعا عاوز تضيف حاجه ممكن تضيف او يو ممكن زي ما انت عاوز. يعني الفرق بينه وبين الاولانيه ما ينفعش يعدل فيه، التاني ينفع يعدل. طبعا احنا بس هنشوف بس بعد كده لسه ايه مش فاضي خلاص ما علينا. لو انا عملت هنا اي حاجه اهو وادوس كيكي مثلا وادوس سيف، قولي مش هينفع لازم تاخد كوبي. يبقى لازم ايه عشان ما ينفعش ان انت سيف، لكن ممكن اعمله لك في ملف تاني مسميه اي حاجه. ادوس سيف.
يبقى ده هقفله عادي. نشوف كده الديسكتوب هو كان محطوط فين. شايف اهو. اهو كي والملف الاولاني زي ما هو. اما الامر التاني تعال نطبقه برضه ونشوفه. اللي اسمه ال دي اي اف ال دي اي اف دي ال دي اي اف دي دوت ال دي اف. تمام. ال اي ال دي اي اف دي مسافة اف فايل نيم دوت ال دي اف. تمام. وهندوس انتر. طبعا الملف ده لو انت فتحت الماشين نفسها او الروم او اس سي هتلاقيه. هنقول اوبن ويز. افتحه بالنوت باد. طبعا هي واخدة شكل تاني بس ليها شكل عن الملف الاكسل. طبعا التوزيع بتختلف. طبعا انت لو عاوز تقول هنا واحد مثلا وتقول له من فايل سيف ونقفل ونفتحها تاني اوبن ويز. هتتلاقي هنا عامل واحد بيسيف. تقدر تسيف وتقدر تقوم مرجعها تاني تعمل عملية اكسبورت. طب انت بتقول لي بتعمل اكسبورت. باخد كل الداتا اللي في الاكتيف دايركتوري واعملها هنا اكسبورت. تمام. دي كل اللي انا بعمله. ايه الفرق بينها وبين التانية؟ الاولانية سي اس في دي اي ما يبقاش التعديل. باخد كل البيانات اللي موجودة في الاكتيف دايركتوري واعملها في ملف واقعد ابص فيها، ولو عاوز اعدل بتعدل فيها وتسيفها باسم تاني، وبعد كده ترجعها في تعمل لها عملية تاني عملية امبورت للاكتيف دايركتوري. بأول مرة باخد منها اكسبورت من اكتيف دايركتوري من اكتيف دايركتوري اكسبورت وبعديها امبورت تاني اكتيف دايركتوري. عاوز تضيف يوزر مش عارف تضيف يوزر دي زي دي. بس الفرق بينها وبين الملف ده ينفع يتعدل، الملف ده مينفعش يتعدل. تحفظه ملف تاني بس. تمام. قال لي تمام. طيب احنا طبعا هنستأذنكم هنوقف لغاية هنا. طبعا احنا يعني اتكلمنا في جزئية بداية. لسه هنخش في الباور شيل. مش هخش باور شيل الا لما اكون خلصت جزئية الاكسبورت والامبورت. تمام. طبعا انا مش عاوز اقول لكم يعني دي معلومات انا باخدها من الملف. تمام. من الملف بتاع مايكروسوفت. وطبعا المعلومات دي انا باخدها برضه في فيديوهات بتنزل شرح باخد منها معلومات. طبعا مفيش حد بيشرح كل حاجة. انا عن نفسي بقولها لكم ولا عن نفسي. وانا برضه عن نفسي وما اعرفش عن غيري بس انا بتكلم عن نفسي. محدش بيشرح كل حاجة. انا بحاول اخد معلومات من كذا مصدر واطبقها عملي واوريها لك، بحيث بدل ما تقعد تفتح فيديوهات او تفتح في كذا من الملف. لا تعالى افتح من عندي وشوف واقرا. هتاخد المعلومة وهتستفاد ان شاء الله منها، بدل ما تقعد تبحث في اكتر من فيديو. انا اللي ببحث بس اعوذ بالله من كلمة انا. بس انا ببحث عشان اوفر لك طريق. بس مش معنى ان انا بحثت وجبت معلومات في نقط يبقى انا جبت كل النقط يبقى انا بكذب عليك. لا انا بديك طريق تمشي عليه. بعد كده اجتهد انت بقى
وكمل. تمام. طبعا نشكركم. طبعا انا لو انتم ملاحظين انا ما بحاولش ان انا ازود في الفيديو، يعني تبقى اكتر من نص ساعة او اقل. اكتر من نص ساعة ببقى مخنوق. انا عن نفسي كده لما بتفرج على الفيديو ببقى مخنوق. تمام. طبعا الفيديوهات بتنزل على صفحة أليدو جروب. معرفش هو موجود قدامي ولا لأ. في صفحة أليدو جروب أهي في جنبها. لو انت دخلت على الفيس هتلاقي في صفحة ليا موجودة بتتكلم وبتنزل الشروحات بتاعتي عشان محدش يتوه مني. فطبعا طبعا صفحة بتحمل بطيء، الإنترنت بطيء شوية. تمام. معلش آسف. اعذروني برضه في التأخيرات بتاعت الفيديو لأن أنا والله الوقت نفسه صعب شوية. طبعا انت كل ما تستفاد وكل ما هتتعلم ولسه هتتعلم تاني طبعا بياخد مني وقت طويل في تحضير الفيديو. وهتشوف لو بدأت تتحضر هتتعب في الموضوع ده كتير. تمام. هتلاقي صفحتي مكتوبة اسم علي جروب، وهتلاقي في صورتي وهتتكلم بقى عن الفيديوهات والكلام ده. تمام. مشكوركم على حسن التعاون وعلى حسن الاستماع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.